يلا اختي، يلا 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 تمشي معايا شي شويه. الغربة قهرتنا بالواحد يتمشى غير بوحديتو. يلا وعافاكم معايا. السلام عليكم. بعدا لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كلشي بخير؟ صحيحه؟ مزيانين؟ كاين شي برد ولا لا؟ اش غديروا؟ قهرتنا الغربة ونتمشاو فين ما بغينا نديرو شي حاجة نديروها بوحديتنا. يلا هو تمشيو معايا عافاكم ونسوني ونسوني، اجيو نتمشاو ensemble. اش غادي ديروا؟ اختكم ماشية تمشى بوحديتها، المود ديال البرد. اش غادي نديرو؟ هي هذه الدنيا. كلشي لاباس؟ مزيانين؟ بخير عليكم؟ ما تديوش عليا، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلبكم. هذا اول نهار غادي نهضر معاكم، لحقاش واقيلا جاب لي بالي شوية حشوميه، ما عرفتش. normalement je suis quelqu'un de très sociable، ولكن باش ندير فيديو احتاج لي الوقت بزاف. وانا ما نكذبش عليكم، واحد الانسانة طبيعية و spontanée، اللي على قلبي على لساني، وما عنديش مع الزواق وداك التصنع في الهضره. اذا اللي خرجت من عندي قبلوها، الله يجعلها تكون خفيفة قبيلة خفيفة ظريفة على القلب. ولا شفتوني كنتلعتم ما تديوش عليا، راه غير حشومه. هانتوما شوفوا شوية وحنيكاتي غادي يحماروا. والله لا je suis très naturelle وحق الله. ولهذا طلبت منكم اجيو تمشاو معايا ونسوني. بانت واحد الشميشه واعره، قلت اجي نمشي وندي معايا كاع الناس اللي غادي يتفرجوا فيا، يمشيو معايا يتمشاو شي شويه. واش غادي نديرو؟ هانتوما واحد ال village مزيان صغيور بصراحه، الله هو مخير، ولكن ملي كتخرجي له يا الحبيبة ما كاين فيه غير مع حتى واحد ما كيدور، غير الطوموبيلات اللي كيتمشاو شادين الطريق. كتبقاي حتى ملي كيشوفوك كتهضري بوحديتك كيبداو يخرجوا راسهم من الطوموبيلات. ما هادي واش حماقت؟ ايوا واش غادي نديرو؟ حنا اختارينا اوروبا وحنا اختارينا الخارج، ما عندنا ما نديرو، نتقبلوها كما هي. ايوا يلا اختي تمشاو معايا شوية ونسوني، ما غنبقاش كي كنهضر باش ما نتقلش عليكم. الا شفتوني شي شوية سكت معليش، جاوبوني نتوما في شي commentaire ولا قولوا لي شي حويجه. المهم غير تونسني وتعطيني واحد التشجيع باش نكمل ونبقى نبدا لكم بين لكم كل مرة حاجه، كل مرة جديد، لانه هو في الصراحة كاين بزاف د الحوايج الانسان ما يقولها وما يهضر عليها، بزاف د المواضيع، بزاف ديال النقاشات، بزاف ديال الحوايج. ولكن واش نقول لكم، الله يديرها للحشمه اللي راها شاداني، والله يديرها لها التلعتيمه اللي راها في لساني. ولكن بالمساعده ديالكم شوية شوية ان شاء الله غادي نتجاوزها وغادي نمشيو مجموعين ان شاء الله للامام والقدام. راني قلتها لكم، انا راني très spontanée وما عنديش مع داك التقلاب على الكلمات اللي فيها شوية ديال الزواق. المهم قبلوا عليا. ها انتم اختي، ها انتي ها الشميشه، الله يدومها علينا، ولكن فيها الجماد والله العظيم قنط. واخا تمشي فين ما مشيتي، البلايص اللي كتمشي لهم الاخرين خصك تخرجي غير الفلوس. كتمشي المهم واش غادي نقول لكم، راكم عارفين اللي في الغربة راه فاهم، واللي ما راهش في الغربة راه حتى دابا في البلاد ولات الغربة، ما عندنا ما غادي نديرو. كتبغي تخرجي للطبيعة كيخصك مع من تهضري، مع من تونسي، مع من تجمعي. لكن اليوم خديت ال courage وقلت اجي نمشي معاكم. اش غادي ديروا؟ يلا زيدوا. انا ماشية لواحد البلاصة دابا فيها غير الربيع، واحد le champ كبير في الربيع، والاخر كيكون زوين، كيديروا فيه داك الورد بالالوان وداك الاخر زوينين. mais دابا ما غيكون فيه مسكين والو. المهم قلت الواحد اللي ما كيتمشاش كينهج، والله العظيم الا كينهج. يا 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 شفتوا بان لكم شي واحد؟ ياك عندي الحق الناس، عندي الحق البنات، عندي الحق. هانتوما واش بان لكم شي واحد؟ لا سير يسير ولا طير يطير، غير الطوموبيلات. وانا ومني كيدوزو كيديروا بحال هكا، واش هذه حمقى كتهضر بوحديتها؟ والله العظيم اش غديروا؟ ما كاينش بنادم كيدور. وحتى انا تبطنت واحد التبطينه، والله العظيم الا سخنت سخنت. هادي هنايا دخله ديال المدرسه، فاش كانت بنتي صغيرة كتمشي لها. دابا بداو كيبنيو حداها واحد la crèche، وهما عندهم هنايا هاد غير الفيلات والاخر. كندوز من حدا شي فيلات كنلقى فيهم ليقامه، والله ما نكذب عليكم كتشهيني. واخا هي حنا كنشريوها، واخا انا غرساها عندي في المحابق والاخر، ولكن ماشي بحال اللي كيكونوا عندهم دايرينها في شي بلايص. والله العظيم كتعطي واحد الريحة، واخا دابا راه الحال بارد. راها انا ما قديتش نوريها لكم لان ما عرفتش الناس اللي مورايا واش يبغيو، على حساب دايرينها غير في الباب. انت بنتي هذيك راه كتعمري بها واحد البراد مشحر في هذا البرد هذا. تعمري بها واحد البراد مشحر من داك الشيء الرفيع. ايوا ما عندي ما يتسالكم، راكم ونسيني. غادي تونسوني ان شاء الله بالكومونتيرات ديالكم وباللايكات انا دابا عاد مبتدئة. المهم شجعوني شي شوية وتعاودوا معايا، لان كيف ما قلت لكم الغربة قهرتنا، كيمشي واحد كيهضر غير راسو. اللهم لك الحمد عليها. باش تشوفوني اختكم مبليه بالمشي. لا في الصراحة الله هادي شحال كنت مبليه بالمشي، مع الوقت الواحد كيبقى كيتهاون، غير التهاون والله التهاون. اما هو المشي زوين الصراحة الله. المهم شوية بشوية ان شاء الله نبداو نحيدو هاد الحشمة اللي فينا، وغنبداو نلقاو مواضيع وما كاين بزاف د الحوايج فاش يهضر الواحد ان شاء الله. كاين بزاف ديال البروجيات، بزاف ديال الحوايج اللي هما زوينين. يدوز مني الحشمة ان شاء الله وانا معاكم. يلا زيدوا، راه قربت la gare، ما بعيدش هذه هي la gare الصراحة الله. ولكن حنايا مسانسين هنايا في هاد البلاد، الطوموبيل الطوموبيل بقوة الواحد اللي ما كيتمشاش حتى صافي ما كيبقاش رجليه كيتكربلوا من بينات، كيقدرش الواحد يتمشى بيهم. وحق الله حدايا la gare، زعما نهز la gare، نهز ال train ونمشي. نهز la gare، قلت la gare كيتهز، نهز ال train ونمشي كان نتحرك شوية. mais المشكل ديال الطوموبيل ما كتخليكش الولف ديالها ما كيخليكش كاع تفكر انك تجي تاخذ train ولا تخرج تمشى. واخا المشي راه مزيان للصحة، حنايا كنتهاونوا على هاد المسائل هادو. المهم نتمنى ما نكونش ثقلت عليكم، نكون خفيفة ظريفة على قلبكم ان شاء الله. و يلا شنو بغيتو؟ واش بغيتو تكملوا معايا ولا حتى المرة الجاية ونديكم معايا تشوفوا هاد البليصه زوينة؟ يلا وردوا عليا، تتردوا عليا ان شاء الله في الكومونتيرات، ونديكم معايا الا بغيتو المرة الجاية تشوفوا هاد البلاصة زوينة. وشلا بلايص هما في الصراحة الله منهم وعليهم. يلا نتمنى ان تكونوا على خير، ونتمنى الفيديو ديالي ما يتقلش عليكم، ونتمنى ما نكونش لعتمت بزاف، لان كما قلت لكم راني حشمانه نهار النوبة الاولى اللي غادي نبان. ولكن شوفوا انا طبيعية، ما غادي ندير مونتاج، ما ندير حتى شي حاجة. انا نعطيكم هذا الفيديو هكا وانتم داك الساعة لكم التعليق. ونهاركم مبارك سعيد، والى الفيديو المقبل ان شاء الله.